رونالدو وصل مليار، مش أول لاعب يوصل مليار، لا بل أول شخص بالعالم، مش أول لاعب بالعالم، أول شخص بالعالم، أول شخص بيكون حد الواحد 9 أرقام. هيدي ولا أي شخص، مش حاحكي على لعيبة، ولا أي شخص بالعالم، بكل العالم عنده هيدا الرقم، 1 و9 أصفار، مليار، مليار. جنن وجننكن وجنن الكل قسما بالله، مليار. رونالدو بالمليار عم يحتفل مع متابعينه ومع كل العالم عبر حسابه الخاص. مليار، مليار. خدم تأثير الكرة الأرضية هلا حاليا بهيدا العالم، هلا بهالزمن. لما نحكي نحن هلا حاليا عن أكبر مؤثر بالعالم هلا بهالزمن، نحن ما بننكر أبدا أكبر مؤثر بالتاريخ سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، بس نحن عم نحكي حاليا فقط بهذا الزمن. رونالدو خاتمه من دون منافسة هلا حاليا كمؤثر، كمؤثر، مؤثر رهيب. مليار، مليار، مليار.